عليكم الشبيبه، مرحبا بكم الدراري كالعادة TMT Podcast، اول trading psychology podcast في المغرب. معكم الدراري كالعادة سيمو خداري وتيجاني FX، حلقة جديدة الدراري. donc كالعادة الدراري، الموضوع ديال اليوم الدراري نحاولوا نمشيو les traits les qualités ديال الناس اللي واصلين والناس اللي ناجحين، وعلاش هما متغيرين على la masse. تقولوا هما شحال كيمثلوا 5% ولا 1%، علاش هما متغيرين على ديك 95% اللي باقا ديال la population؟ كيدير ديك ال paradigme ديالو، d'accord. وهنا normalement هنايا في 1 2 3 4 5 6 غتشوفوا ال paradigme ديال ديك الناس اللي ناجحين. donc كيبقى لك نتايا هي تعود على ديك الحاجة وراك تولي مطابق عليها. حيت هادشي كامل غادي يعاونك في ال trading ديالك. راه ال trading كنقولوا ديما is a business. is a business. وباش تكون is a business وباش تكون نتايا attract داك الولد، راه le changement كيجي في عقلك هو الاولاني. bien sûr. ديما تنقول لك راه صعيب تعلم تولي غني ولا تكون successful على انك تكون فقير. يعني المعنى ديالها ساهل تكون فقير. كلشي يقدر يكون فقير في عقليته، ماشي في جيبه، في عقليته. ولكن باش تكون successful هي اللي صعيبة. bien sûr. ولكن ملي كتشدها في عقلك كتبان في ال réalité. اوتوماتيك. هكا علاش خصك شي حوايج دخلهم ديما لعقلك. حنا ديما كنحاولوا نجيو بجديد. كاين اللي الناس اللي قد يقول لك وراه كتعاودوا هادي وكتعاودوها كتعاودوها، واخي الا جات كنعاودوا هادي وكنعاودوها كنعاودوها، راه يعني نتايا اصلا ما باغيش تكون successful في الداخل ديالك، وتتلوح ليها ديما شي حاجة اللي تحبسها. ما كتدخلهاش عندك في ال process. ما كتدخلهاش في ال process. الصراحة حنا بزاف كنسمعوا الحاجة راه كنفهموها، ولكن ما كنطبقوهاش. ما كنطبقوهاش. حيت علاش؟ حيت دابا التطبيق ديال ملي كتبغي تدخل ال process راه ما ساهلاش. راك انت مبازي، انت عندك واحد ال croyance ديال 95% ديال الناس، ياك؟ كتبغي خصك تخرج من ديك 95%، يعني ما تخرج من la masse كلها وتاخذ واحد ال personnalité كاملين جداد. هادشي هذا كيطلب خدمة، كيطلب اكسيون كبيرة. ما كتقدرش على داك ال process. غتقدر دير يومين، 3 ايام، 4 ايام وتحبس، فهمتيني؟ يعني كتلاشي داك ال process كامل. وكاين اللي كيلاشي وكاين اللي عاوتاني اللي الفكرة هو كاين الناس اللي تتبغي تقول لها هادشي راه واخا كنعاودو راه مهم ليك نتايا باش تفهمو، تدخلو وكنحاولوا نعاودوها بشي طريقه اخرى مزيانه وكنحاولوا نجمعوها في بلاصة وحده، راه ماشي كنجيو كنعاودو. اصلا باش تبروغرامي ال subconscient ديالك راه خصك ال répétition. هي دابا انت دابا نفترض حنا نجبدو هي وحده من هادو، ملي كتبغي تدخل في process كتدخل في اكسيون، يعني كتبقى تعاودها يوميا. راه انت في ال répétition راه كتعاودها يوميا، كدير نفس الحاجة. فهمتي؟ ولكن كدير ديك نفس الحاجة باش تشونجي واحد الحاجة اللي كانت قديمة خصها تخرج وخصها نبلاصيوها بحاجة جديدة. وديك الحاجة القديمة اللي كانت دايرة العروق ديالها بحال الشجرة دايرة العروق كابره مثمرة، donc خصك تجي تحيد ديك الشجرة وتنقي جذور ودير شجرة جديدة. وهادشي شنو راه la répétition هي اللي كتخليك تزرع ديك الشجرة. وان شاء الله غادي نعاونوك كيفاش تزرع ديك الشجرة. ونقدروا نبداو باول trait ولا اول معتقد خص يكون عندك في راسك، ولا واحد الحاجة اللي خصك تبروغرامي فيها راسك، هي انك تكون ديما عندك واحد ال winning ولا positive winning attitude. يعني المعنى ديالها نقدروا نقولوا عندك winning attitude. الناس اللي واصلين كيكون عندهم هاد ال trait الاول هي ال winning attitude. كتلقى الناس اللي واصلين ديما عندهم winning attitude. المعنى ديالها تقدر غادي تنجح انت. ما كتشككش فيها. ما كتشككش انت باغي تنجح، ولا تقول لها can do attitude، انا قادر نديرها. ماشي تخيل معايا دابا الا كانت عندك negative attitude، لا انا ما نقدرش نديرها، انا كنخسر، انا خاسر، لا هادشي ما صادقش ليك. طبيعة الحال هادشي ما يصدقش ليك. of course كتكومبليني بزاف. ما غاديش يصدق، ما غاديش يخدم ليك، لا في ال trading ديالك، لا خارج ال trading ديالك، لا في business بلايص اخرين، لا في اي بلاصة ما غاديش يصدق ليك. علاش ديما خصك تكون عندك واحد ال winning attitude، ولا انا قادر نديرها. يعني كتفيق كل صباح عندك هاد l'attitude هادي. ونقدروا نهضروا ونقولوا واحد الحاجة اخرى، هو خصها تكون عندك واحد الايجو. كاين اللي يجي يقول لي ولا راه الايجو اللي كان عندك طالع كذا راه ما غاديش تبقى متواضع وتبقى تقول هادي وهادي ويديك واحد البلايص اللي négatif. شوف هنا كيفاش كتستعمل انت الايجو ديالك. علاش تشوف انت الايجو بواحد الطريقة اللي خايبة؟ شوفها بواحد الطريقة اللي زوينة. اللي قال لك شي واحد انت ما تقدرش عليها، trading صعيب عليك، هو فين وصلتي في ال trading؟ قول له انا قاد عليه وشوفني. من هنايا واحد 3 سنين ولا من هنا 4 سنين، شوفني فين وصلت. وخصك تبروفيها. c'est لا vrai. راسك انت لا لذاك الشخص اللي كان شخص اللي عنده كنتي. شي اهمية ليك. ونعطيو مثال قريب، les champions بحال دابا ديال l'UFC وداك الشيء. دابا نعطيك هي ماكغريغور، كتلقاه قبل ما يوصل ما يديه هو بطولات العالم كان كيقولها ديما. ديك الناس سمعتو هكا، قال كريستيانو، قال له I will be the first champion كذا in هذا in the world. تيقولها ديما ديك ال winning، وراه مازال ما وصلش ليها، وراه مازال لتحت، وكيقول ديما I will do it، I will do it، I will do it، I can do it. صافي، كيخدم على ال process ديالو. عرفت علاش؟ نقول ديما انا نجح في ال trading، ديما انا ناجح في ال trading. خصك تطبعها في جبهتك. طبعها في راسك. انا كنت كاتب في البيرو ديالي I am the best trader in the world. في العالم كامل انا هو the best trader. وما خص دابا الفلامه الاولى هي، انا متفق معاك، دابا في الفلامه الاولى كتكون شعله زوينه. انا اللي نبغي نركز عليه اكثر هو ملي كتدوز شوية د الوقت، بحال دابا ضربتي واحد هذاك، خصك ديك الفلامه ديما تحاول تشعلها. حيت مع الوقت بحال كتبغي تطفالك، حيت كنتي يلا اول مرة كتدخل هاد ال beliefs، حيت حنا دزنا من هاد le trait هذا في الاول. كيكون شوية كاين، كيدوز شوية د الوقت بحال كتبغي تطفالك، وتما فين كاين الفيلم، حيت une fois كتطفالك نقول لك قربتي انك تكويتي، قربتي انك ما تبقاش believe في ديك القضيه، فهمتيني؟ ولا تبغي تسويتشيها لحاجة اخرى. حيت هاد ال attitude هادي راه تخلي ديما ديك الفلامه شاعله. اصلا الا كانت عندك هاد ال attitude غتخليك ديما فلامه ديالك شاعله، وحتى من طيح في شي بلايص وقيتات اللي تكون هادشي بغيت نقول، ملي شي مرات كتدخل في شي موجه، فهمتي، ديال الحياه، موجه ديال الحياه، فهمتيني، كتقدر بحال اللي كتهبط لك من l'intensité ديالها، وانت هنا خصك فين عندك، هنا فين كتنفع ديك l'attitude. علاش؟ حيت كتفكر كتقول لا لا، انا عندي ديك الجول، عندي ديك l'attitude، انا نوصل لديك البلاصه، فهمتيني؟ وديما خصها تكون عندك هذه، لا في ال trading لا في ال business. وهنايا ملي تكون عندك هاد ال winning attitude، بحال دابا انا the best trader in the world، خصني دابا ملي تكون عندي، خصني دابا نعرف كيفاش نديرها. كيفاش دير ليها. وخصك تامن انك غادي ديرها، يعني غتلقى ليها طريقه. اه بالضبط. يعني هنايا امن براسك. reach out، يعني هنا امن انك غادي تلقى ليها الحل باش توصل، حيت هاد ال winning attitude ديك هادي، الا ما كانتش عندك ال winning attitude ما غاديش تامن انك توصل بها. وهاد التخي كتلقاه حتى هو عند les millionnaires دابا والناس اللي واصلين، الناس اللي واصلين، ملي كتسولو على شي حاجه، واخا يقد هو يكون في ديك l'instant ما عارفاش، تيقول لك غنلقى الحل. غنلقى الحل. ديما هاد واخا تبان لك صعيب انها تكون. صعيب، بحال دابا فهمتي، جات بحال دابا نفترض انك خدام شي business، فهمتيني، جاتك واحد ال commande كبيرة بزاف، فهمتيني، هي ديك الساعات راه ما بالكش الحل ديالها، ولكن كتقول نلقى لها الحل ديالها. يعني ديك l'attitude ديالك positive خلاتك انك تخرج واحد ال mot انك تقدر تلقى الحل. نجيو في ال trading نقولوا انا ال performance ديالي في هذا الشهر اللي فات والشهر اللي قبل طايحة بزاف، كتخسر بزاف، غادي خصك تامن انك تلقى شنو هو المشكل. فين هو المشكل اللي كاين في اللي خلي ال performance ديالك طايح؟ واش خصك تخدم على هادي ولا هادي ولا هادي؟ واش خصك تخدم على استراتيجي ولا خصك تبدلها ولا خصك تخدم على شنو اللي ناقص، شنو اللي زايد؟ المهم امن غادي تلقى الحل، الحل موجود كاين، ماشي توصل ال niveau. هذا هو ال point ديالها. ماشي توصل ال niveau ديال انك غادي تبدا تكيتي وتقول لا، انا صافي هادشي صعيب عليا، صافي. نمشي عليك الباب الاول وسديتي انت بيدك، ما بغيتي، ما حاولتيش تقاتل معاه تحلو، donc راك ما ال process ديالك كله خاوي. غيكون ال process ديالك كله خاوي، والوقيته اللي تخليك انك ما تكيتيش واحد من ديك ال winning attitude، انا ناجح وانجح، وفهم الفشل انه راه هو طريق النجاح. ما كيجيش شي نجاح مورا نجاح، ما يمكنليش يكون انا ناجح وعندي ناجح. لا، خصني نفشل باش ننجح. باش ننجح، exact. فهمتيني؟ وباش تفشل وباش تنوض، وانت كتفشل وكتفشل وكتفشل وباش تنوض، امن انك غادي تلقى لها الحل، غادي تعرف ليها. حيت ديما تنقولوا المعتقدات ديالك اللي كنتي دخلتي في عقلك هما اللي يخليوك، داك المعتقدات ديالك اللي كانوا في عقلك اللي هما ال internal ياك، وشي حاجة للداخل هي اللي تخليك كيفاش تعامل في شي حاجة في الخارج، توصل ليها في الخارج. bien sûr. وراه هادشي غادي يعاونك. exact. ثالث حاجه، ركز ليا على ال opportunity. هاد البودكاست كنت قلت ديما الا كنتي واحد الشخص اللي بديتي كتبروغرامي على عقلك ان ال opportunities كاينين في اي بلاصه، فين ما دورتي عينيك غتبان لك opportunity، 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 هنا وهنا وهنا ولهي ولهي، ديما تبقى مركز عليها. راه حتى في ال trading، هذيك ال trade ديالك اللي كتجيك راه opportunity، انك تعطيك واحد الفرصة انك خصك تدخل باش تعطيك ال win وسط ال market، حيت ال opportunities يمكن لهم يكونوا ميكرو، يمكن لهم يكونوا حتى هما macro. والناس اللي ناجحين حتى ملي كيطراو في problème ولا كيطراو في شي بحال دابا في خسارة ولا شي حاجه، كيشوفوا as opportunity. اه، كيشوفوا as opportunity. عندنا هذا المشكل هذا، حنايا خصنا نلقاو ليه حل، اجي راه opportunity اننا نصايبوا ليه الحل لينا ونبيعوها للناس اخرين. وبزاف ديال الناس ناجحين استافدوا من ديك l'opportunité في الوقت اللي كيكون كلشي طايح، هو كيلقى الحل لديك الحالة وكيطلع. هذه as macro على هذيك الحل، يعني ال opportunity تكون في اي حاجه، تقدر تكون solution شي مشكل، تقدر تكون في ال trading ديالك، انك تتركز لي على ال opportunity ديالك داخل وسط ال chart، كتساين ديك ال opportunity، يعني وسط ال chart ولا شوف على حسب كيفاش كتساين ديك ال execution ديالك. وديما كتركز عليها هي، يعني تقدر تجي شي حاجة اللي ما داخلاش as opportunity ديالك، ما تقوليش انا فيها. ال price طلع الفوق، هبط، ضرب لتحت، فين ما بغى يمشي، ما تقوليش فيها. انا كنركز على ال opportunity ديالي، كنشوفها كاينه كندخل، ما تقوليش واش تعطيني loss، ما تقوليش واش تعطيني win، ركز على ال opportunity. صافي، و exécuter ها. و exécuter ها. هي هذيك ال opportunity راه اصلا prouvée في ال backtest وفي ال démo ديالك ان راه غتعطيك، غتكون واحد ال higher probability تمشي في ال favor ديالك. ال favor ديالك. ولا مورا بزاف ديال ال opportunities كاين higher كبيره، probability كبيرة انك تكون عندك profit. تتبقى انك هو تركز على ديك ال opportunity بوحدها وشوفها هنا وليه وليه. Successful traders راه ديما تيركزوا على ال opportunities. وكيعرف يستغل l'opportunité. كيعرف يستغلها. واحد القضية كان قال un coach ديال trading، قال لك الفرق ما بين trader عادي و trader professional واللي كيدير بزاف ديال الفلوس، هو في الوقيته فين كيخسر شحال كيخسر، الوقيته فين كيخسر شحال كيخسر ديال الفلوس، والوقيته ملي كتكون l'opportunité وكيكون كيربح شحال كيدير ديال الفلوس. يعني ديك ال gap ما بين الربح والخسارة في l'opportunité même، فهمتيني؟ يعني الوقيته فين كيكون ال marché عاطي، راه كنهضر على انا وياك البارح، الوقيته في ال marché كيعطيك داك ال low resistance liquidity runs، خصنا نستغلوها. بحال البارح l'exécution. اسمح لي انا قاطعك، ما فهمتيش low resistance liquidity run، هذه concept كيهضر به على حسب استراتيجي ديالو. المهم اللي بغى يقول ملي كتكون ان كاينه واحد ال opportunity كبيرة ان ال market راه غادي غادي انه يمشي في ال favor ديالك، يقدر كاينه move كبيره. move كبيره. move كبيره. بحال دابا نعطيك، راه ترامب بدا ال election، كانت opportunities كبيرة انك ت investir في الكريبتو وتوصل في واحد ال niveau اللي كبير. اللي كبير. انا ما تنقولكش انك مغربي سير investir في الكريبتو، انا ما عمري ننصحك سير لهادي. Bien sûr، وماشي l'objectif ديال. ماشي l'objectif، تقول لك كانت opportunity هنايا عاوتاني خصك تكون كنهضروا على شي حاجة مركز عليها. فهمتيني؟ كانت opportunity في شي بلاصة اخرى مركز عليها، هادو هما الحوايج. يعني يعطيك move ات كبار. وخارج trading، يعني business، تقدر كاين مشكل، راه trading واحد ال domaine اللي يمكن لك تحل حتى solution ديال شركات اخرين، المعنى ديالها تقدر كاينه opportunity، كتعرف تكودي، عندك شوية مع ال codage، عندك شوية مع هادي وهادي وهادي، راه تقدر تشوف ان عندي واحد استراتيجي غادي نكوديها ردها شوية اوتوماتيك، ياك؟ وكاينين بزاف ديال الشركات انهم كيحتاجوا يقلبوا على داك ال bot. على داك algorithmic trades ولا trading كذا اللي غيقدروا يستعملوهم هما في ال ولكن خصها تكون profitable. راه opportunity انك ت licencer ها للناس اخرين. Bien sûr، وت licencer ها في ميريكان. هو في ميريكان، يعني هادو ما opportunities داخل ال trading، ماشي ضروري زعما. وحنا و les opportunités راه ديما كاينين، هو خص ال parabole ديالك يكون مركز على هذه القضيه، كما قلتي ديك النهار جبتي القضية ديال الطوموبيلات حمر. دابا حنا قلت لك شحال شتي طوموبيل حمر، راك ما تكون شتي وحده ولا جوج، ولكن ركزتي وليتو بزاف، كنتي جبتي هذه القضية في واحد. راه هي la même chose اللي ال focus ديالك دابا انت وليتي focus على l'opportunité، راه كتشوفها جاية حداك وكتعرف هذيك راه opportunité، راه كتعرفها راه opportunité هذيك وخصك تستغلها. واخا تقدر تبان مشكل بزاف ديال الناس وانت تبان لك وانت تبان لك opportunité. الرابعه. الرابعه. Les challenges. هنايا خصك الناس الناجحين كيبغيو يموتوا على les challenges، وحنا حتى حنا on est des fans ديال ال challenge اخي، انا والتيجاني. عرفتي اخي، باش تنجح في ال trading، عرفتي شحال من challenge غادي تدوز فيهم كبار؟ بزاف. راه منهم راسك غادي تعرفو مزيان تما، راه تقدر تقول انا. انا واحد الشخص اللي ديما كياخذ ال risque، ولكن غادي تلقى راسك انك انت كتخاف من ال risque. هاد ال challenge الاول. هاد ال challenge الاول خصك هنا تعرف كيفاش overcome داك الخوف، داك الخوف ديالك وتزيد. كتدخل كتلقى الطمع، هاد ال challenge اخر، هاد challenge اخر. بزاف ديال الحوايج تلقاهم. خصك توصل، خصك تدخل فلوس، خصك دير، خصك تنجح في prop، ها هي هاد challenge، خصك تدخل فلوس دير واحد ال payout، هاد challenge. يعني راه الطريق اصلا ال trading كله challenge على challenges. يعني ديما خصك تبغي دوك ال challenge، ماشي تقول وانا طحت في واحد الحاجة صافي راه صعيب عليا انني ما ندوزهاش. في successful traders ولا people، يعني داخل trading ولا خارج ديالهم هما ال challenge. ديما كاينين challenges وكيبغيوهم وكي attaquيوهم. علاش؟ حيت هذا كيزرع فيك واحد الروح، كيزرع فيك باش كتعطي ال power اكثر ديال الخدمة. علاش؟ حيت انت خصك ال challenge توصل ليه activer باش تدوز لل challenge اخر. وهادشي كامل قد نقولوا راه هادشي راه لي مع bien sûr مرتبط مع بعضياتهم. راه حيت الا كانت عندك synchronisé راه هادشي كامل كتاخذوا، نوصلوا نعطيكم بزاف غتوصلوا الا خديتي داكشي كامل راه كتولي راه بنيه انسانيه اخرى، it's another version ديالك نتايا. حيت اللي شي واحد عنده winning attitude يقدر يديرها وعارف راسو انه راه ديما يامن انه يقدر يلقى ليه الحل، يعني راه عزيز عليه ال challenge وغادي يقدر يدوز من ال challenge. الا ما كنتيش، الا بغيتي زعما، الا جيتي قلتي وانا راه عزيز عليا ال challenge وعزيز عليا انني نطيح في مشاكل ونحلهم، ياك، وما عندكش داك winning attitude، يعني من تجيك ال challenge غادي تخسرها بالضبط، ما تقدرش quitter. ولا ما كنتيش كتامن راسك انك غادي تلقى لها الحل وغادي ت quitter. ولا ما كنتيش كتركز وسط ديك ال challenge على شي opportunity ما تبانلكش الحاجة. هادشي كامل مرتبط. مرتبط. غتمشي راه ماشي تقول وصافي انا الا بغيت نكون success صافي ناخذها وحده وصافي ونديرها، ولكن ما تخدمش ليك الا ما كانش عندك شي لاخر. بالضبط، هذه هي الفكرة اللي بغيت نوصل. bien sûr. ونعطي واحد l'exemple اللي ديالي انايا، هو بالنسبة ديال les challenges، انا اي حاجة كنبغي نطورها، اي حاجة كنبغي زعما نقادها في راسي ولا نقادها في ال business ديالي، كنديرها sous forme de challenge. بحال دابا درت واحد ال challenge مع راسي انني نبدا ناكل healthy، فهمتي، 100% ناكل مزيان. هذاك كندخلو في un processus ديال ال challenge، كنصاوب واحد الطابلو في واحد 30 يوم، راه كنت هضرت لكم في البودكاست الجاي كيفاش كيتخدم، وكنسميه challenge، فهمتيني، for eating healthy. وكنبدا ن cocher، عندي 30 يوم خصني نحترم هذا ال rule هذا. كذلك في ال money management، ال money management كيهضر على ال portefeuille ديالي personnel، كندخلو حتى هو كندير له طابلو ديالو عاوتاني ندخلو في ال challenge، وخصني نحارب راسي وخصني نتقاتل انني نوصل نكمل ديك ال challenge. ولا نهار واحد ما احترمتوش كنعاود من الاول، كتعاود من الاول. هذا exemple ديالي personnel ديالي، exemple. واي حاجة كنردها challenge. حتى الخدمة ديالي مع الدراري في les mathématiques كنخدم معاهم challenge. برك les exercices اللي كنعطيهم ديما sous forme de score، كنعطيه ال score بحال يلعب شي لعبه، كنعطيه خصو score ليا والوقت، كنعطيه نحط له الوقت وال score ليا، ضرب لي واحد la série عنده reward. هاد بطبيعة الحال راه challenge. هنايا كيفاش غادي تزيد وانت كتبغي هاد ال challenge هذا؟ راه كل ما نجحتي شي challenge صغير، راه ماشي ضروري يكون شي حاجة كبيرة، شي حاجة صغيرة. كما قلتي هادي بغيت ناكل healthy، بغيت نقاد forme ديالي، بغيت ن trainer، بغيت هادي الصباح بكري، هادي الصباح. كل ما نجحتي فيهم، كل ما كبرات لك ال winning attitude، كل ما قديتي تكبر وتقلب على مصعب وتقلب ت solver problems اكثر، ت solver problems كبار وما يقدوش يخلعوك. يعني هنايا شي هاد ال challenge هادو كاملين تكبر لك الثقة ديالك، ال confidence، وغادي تزيد لقدام. هذا هو الهدف. هادشي الثقة راه مهمة كبيرة trading، ان تثق في راسك اكثر راه ضروري. الا ما كنتيش كتثق في راسك راه من تجي شي trade ما راه تدخلها خسرتي l'énergie ديالها، ماشي خسرتي l'énergie ديالها، غتولي تقول واه راه يمكن غادي نخسر هذيك المرة، راني خسرت هادي وهادي وكذا، وتقدر ما تدخلهاش ومن تجي بزاف ديال الحوايج. يعني هكا راه تقدر تكبر الثقة ديالك داخل ال trading وخارج ال trading. L'entraînement في الزوينة build confidence، كت build لك confidence. و c'est prouvé. شفت واحد البودكاست ديال واحد neuroscientist و nutritionniste كيهضر على ال physique، على ان شحال ما قدرتي ال physique ديالك شحال ما تيعاونك انك تكون تولي proactif. شنو هي proactif؟ يعني فيك ديك الحرارة ديال، فهمتي، l'action ما كتحبسش عندك، باش توصل لل goals ديالك. حيت شوف شو elle est vraiment reliée. شفت واحد خونا ما مشات ليه سميتو، المهم راه مليونير. شنو قالوا لي؟ الا رجعتي دابا لل zéro حيدنا لك، ما عندك حتى حاجه، واش علاش تفوكسي الاول؟ واش على ال business ولا على l'entraînement؟ قال لهم la salle، gym، l'entraînement هي الاولى، نركز عليها هاد، حيت l'entraînement دير لي ال business. غدير لي ال business. وتيقول لهم علاش؟ حيت تبدل لي الثقة في راسي، حيت غادي ال appearance ديالي غادي تبان واحد الشخص اللي واقف وكذا، اللي غادي نعطي الثقة حتى لدوك الناس اللي نبغي نخدم معاهم في ال business وشحال من حاجه. Exact. يعني ال physique il est vraiment relié لهادشي هذا. اه، يعني الثقه، هذا هو اللي اهم حاجة اللي تنبغي نقولها. وهذا الشيء كيدينا لورا challenge. تقول لك ملي تكون عندك challenge خصك ديما يعجبك انك تحل المشاكل. وهنا كنلقاو، باش نرجعوا ديما la comparaison ما بين la masse وما بين هذوك الناس اللي معزولين على la masse واللي هما اللي ناجحين في الحياة ديالهم، كتلقى ديما هو كيموت يقلب يسولفي problems ديالو. ومثال قدو دابا كبير وحي اللي متداول les tendances دابا هو ايلون ماسك. ايلون ماسك اي مشكل خصو يفكو باي طريقه كانت، ما عندوش شي حاجة سميتها impossible في راسو. لا، ما عندوش شي حاجة فيها impossible. يعني تيقلب. وهنا كيبغى، اسمح لي قطعتك، وهنا فين كيجي ال power حتى في ال trading ديالنا. يعني في ال trading ديالنا حنا ديما chaque jour on face des problèmes، يعني ديما خصك تحاول تلقى solution وتبيرفكتي كما كنقولوا، نمضيو هذيك la performance ديالنا باش تقدر تاكزيكوتي d'une façon professionnelle. اه، حيت لما كنتيش كتبغي challenge انك تطيح فيهم المشاكل، ما كيعجبكش دوك ال challenge وقلتي لا انا ما خصنيش نطيح في هادي وما خصنيش نطيح في هادي، واحد الشخص اللي ما تيحلش مشاكل. وباش دير الفلوس وباش تكون success وتكري واحد ال wealth وكذا، راه خصك تبغي تحل المشاكل. Bien sûr. لا ديالك لا ديال الناس اخرين. ولا ملي كتقول شي واحد كيقول لي انا entrepreneur، السؤال الاول خصك تقول له شنو المشكل اللي كتحل؟ شنو المشكل اللي كتحل؟ شنو المشكل اللي كتحل؟ حيت شي واحد راه هادو كيفاش كتكري واحد ال business انك تحل مشاكل. عاود رجعوها لل e-commerce، الفكرة اللي بغيت نقول رجعوها لل e-commerce. ديما تلقى ال produit اللي كيدير فلوس هو ال produit اللي كيحل المشاكل. ديما، ولا la startup. اكثريه. ولا startup اللي كدير فلوس بزاف كتلقاها حلات مشكل كبير كان في la société. اه، كان مشكل كبير. كبير، مشكل كانت محتاجه له la masse، و une fois كتحتاجو la barre ديالك ديال ال succès كدير بوف، كتخرج ديك الساعات من la masse من 95% وكتدوز ل 5%. وحتى في ال trading ديالك راه تبغي تقلب نتايا، راه كاينين شي مشاكل كيعيشوهم نتايا وكيعيشوهم traders اخرين. راه نعطيو exemple ديال TradeZella. TradeZella شنو هي؟ راه واحد trading journal، يعني كيعاونك انك تجورنالي trades ديالك وسط. اه، باش تعطيك. لقات ان هذيك startup باش جات لقات ان ال traders عندهم مشاكل بزاف باش يبغيو يحلوا، باش يبغيو يديروا ال journaling ديالهم. عليهم الوقت. وكيضيعوا الوقت، ما تيكونش داكشي اوتوماتيك. بعض المرات ما تيكونش واحد l'interface اللي زوين انه اللي تساعدو انه يمشي يحل المشكل، يمشي يجورنالي trades ديالو. شنو جات TradeZella دارت؟ جات اجي نكريي واحد solution لهاد المشكل هذا، وغادي نستافدوا منه حنا الاولين، حيت اللي مصايبو اصلا هو trader، ياك؟ غنستافد منه انا شنو كنطيح انا في المشاكل وكذا وكذا وكذا، ونصايبها وهاد نبيعها. نبيعها للناس اخرين. هاد النقطة اللي قلتي مهمة بزاف، حيت كاع les startups اللي دايرين boom دابا حلوا مشكل شخصي. حلوا مشكل شخصي. واتساب حتى هو حل المشكل ديالو شخصي. مول Airbnb حتى هو حل المشكل ديالو شخصي. وتبروباجات على العالم كامل. راه هكا كيفاش راه trading راه domaine كبير. راه كتحل فيه بزاف ديال المشاكل، راه منهم ها كيفاش كتحل المشاكل. بالضبط. هكا علاش كنرجعوا ديما كنبغي نحاول نرجعوا لل trading باش يفهموا ان راه ال trading فيه بزاف ديال opportunities. Bien sûr، وراه بحال صاحبي. سايكولوجي شي TMT podcast، بزاف ديال المشاكل كاينين عند الناس في السايكولوجي ديالهم اللي كتخليهم انهم ما يكونوش profitable، وجبنا لهم حل انك اسمع لينا، جلس معنا، صنت لينا النهار وليل ولقيتي لا شكون كاع وغادي نتايا. و surtout حنا في المغرب هاملين هذه القضية ديال السايكولوجي. هاملين عليهم، مخليين فهمتيني ال paradigme ديالنا محكم فينا كي بغا. وبخليه محكم فينا كيفاش بغا، اللي تخليك تفهموا انك مزيان وتبروغرامي على حسب انت فين بغيتي تمشي. فين بغيتي توصلوا، نوصلوا درجات عالية ديال النجاح. وديما تنقول لكم ارشيد TMT podcast راه انا الاولاني اللي كنستافد منه. Bien sûr. انت الاولاني اللي كتستافد منه. كنسمع. راه كاين شي حاجة تنبغيو نهضروا عليها تنلقى فيها انا مشكل، تنقول واه انا عارفه لقيت فيها مشكل هنايا وكذا، علاش عاودت هذا المشكل هذا؟ عرفتي شنو خصني نهضر فيه، نقولوا نبينوا الناس راه كاين مشكل هنايا، ها الحل ديالو، باش انا تنركزو في الداخل ديالي. c'est vrai، c'est vrai. وكنمشي نديرو. مزيان شرحتي هذه القضيه، وباش يعرفوا الناس بان حنا ال growth ديالنا راه عنده علاقة مع ال TMT بزاف. حيت حنا براسنا مع ال TMT كناخذوا من عنده ال value باش حنا كنكروتيو، وباش حنا كنزيدوا نحطوا la pression على راسنا باش نقدروا نزيدوا نبيرفورميو اكثر. تنوليو accountable. يعني المعنى ديالها واحد الشخص هذا تيقول هاد الهضرة هادي، تيقول هاد الهضرة هادي وما كيديرهاش، راه c'est faux. راه شي حاجة راه ما خصوش. ضميرك كيبغي يتسوق. يعني حتى الا قلتها، حتى الا طحت انا في مشكل وسط ال trading ديالي كنتفكر وانا قلتها وما كنديرهاش. ما يمكنش كنديرها. كتولي عليك obligation. وتتلقى ال performance ديالي وسط ال trading كتطلع. كتطلع. كتطلع نيت. حيت عليا بنادم حاضيني شنو كندير. c'est vrai، c'est vrai. وعاد كنستافدوا من واحد ال power اللي كنا هضرنا عليه، هو ال power ديال ال compensation. Déjà حنا كنعطيو واحد ال value اللي هو gratuit وكنحاولوا نوصلوه ومازال ان شاء الله يوصل. راه دابا راه واصل غير واحد la catégorie صغيره، مازال ان شاء الله عندنا خدمة اخرى باش هذا الصوت ديالنا يوصل بزاف، حيت انا عارف بزاف الناس مازال ما سمعوش بينا ومحتاجين لهذا الشيء دابا حاليا. ce qui fait حنا كنشروا le maximum، وحتى حنا كنكومبونساو ولا كنتريوارداو من زعما من ال universe على هذا الشيء هذا. تنظن راه شرحنا هذا ال plan ديال وباش عطاك équation باش انت ديرها في راسك، باش تعرف راسك انت واش غادي في ال succès ولا ما غاديش في ال succès. ال succès ديالك il est relatif اشحال ديال ال problems كتحل في حياتك. كتحل بزاف ديال les problèmes، ال succès ديالك طالع، كيمشي relatif، فهمتيني؟ corrélation positive. فهمتيني؟ ال succès ديالك كيطلع مع شحال ال problème كتحل. ما حدك انت كتحل les problèmes، يعني كتحل المسائل ديالك ديال الحياة وديال ال business ديالك وديال ال trading ديالك ولا ديال اي business تديرو، ما حد ال succès ديالك كيطلع. Équation mathématique، واحد طالع الاخر طالع. حل المشاكل بزايد غتشوف النجاح بزايد. وراه كنحاولوا ديما نقولوا لهم trading is business. راه من هاد الحوايج هادو باش فهم ان راه trading هو فيه بزاف ديال المشاكل حلو. ولا واحد القضية تفكرت عاد دابا مع كنا على لوتيس كابيتال، واحد من تفرجت في ديك البودكاست ديالو اللي داروا épisode الاولى، هذيك ال manager اللي ديال لوتيس كابيتال ريفوزات اكثر من 500 apply ديال les traders و traders اللي دايرين اللي ديك ال challenge اللي دايرين، اللي نجحوا في ديك ال challenge، ولكن ملي جاو جلسوا معاهم à table لقاو الراس خاوي basé على التكنيك. فهمتيني؟ اجي نرجع نبروفي لك القضية ديك ديال ال trading ك business. ملي كنقول ك business يعني راه ما تعولش على تقول صافي راه ال chart هي ال chart. لا، ال chart وكتخدم على راسك au fur et à mesure. حتى ملي كتجلس وانت كتجلس باغي تقنع شي واحد ينفيستيرك ولا يعطيك capital ولا شي حاجة بحال هكا، راه خص يكون عندك la manière كيفاش تنيغوسي، كيفاش كتهضر، كيفاش تكلوزي بنادم. يعني المعنى كيفاش تبيع راسك. كيفاش تبيع راسك. D'une façon كيفاش تبيع راسك بالضبط. هذا هو ال point اللي تفكرت. و نجيو للحالة السادسه، هي تكون resistant. Persistence. To be successful. ايوا ديك persistance هادي راه يلا. شوف، راه ديما نعاود نقول هادشي، راه غولي غولي غولي. راه حيت ملي تكون عندك winning attitude، كتكون عندك كتامن براسك انك تلقى ليها الحل، وكتشوف ديما ال opportunities في اي بلاصة تلقى opportunities، وكيعجبك طيح في المشاكل وتحلهم، طيح في المشاكل وتحلهم. وانت كتقلب على المشاكل باش تحلهم. راه ما يمكنش انك ما تكونش persistent to be successful. يعني ديما تلقى راسك غادي نبقى successful، غادي نكون successful، غادي نوصل. غادي نوصل. انا داير persistance. La persistance. Persistance ou persévérance؟ لا، okay، persistent. Persistent. Persistent to be successful، persistent. Persistent. مشات لك persistent. الضخ. ها قلب عليها دابا. لا، persistance، la persistance انا عارفها في français مزيان، مازال l'anglais تقدر تمشي ليا نقولها لك. اسمح لي، انا اللي غلط. هي هذيك مزيان. شتي الدماغ ديالو كي proactif، ديك الساعة جاب المعلومه. La persistance، صافي. حنا راه كنقولوها مقاده هي على الكتاب، ماشي شي حاجه. Persistent to be successful. يعني جدا. يعني انت خصك تكون مصر، هذه هي الكلمة بالعربيه، مصر. انا اللي جبتها بالعربية انت يا معلم. مصر. عندك كنقلب عليها في راسي، كنقلب مصر. مصر to be successful. دير لهم الشدة هنا. ولا غتبان لهم مزيانه. الاصرار. الاصرار. الله الا جبتيها، كنقلب عليها في راسي كاع ما بغاتش. الاصرار. الاصرار. انت خصك تكون ديما مصر، انا خصني ننجح، انا خصني ننجح، ما تن accepter شنو هي الفشل. المعنى ديالها ماشي ت accepter شنو هي الفشل، ماشي ما باغيش انك تفشل، عارف ان راه ما كتفشلش. بالعكس ما حدك كتفشل وانت كتزيد عليها، كتزيد. انا مازال غادي عارف داك الفشل، فاهمو الفشل، فاهمو انك غادي هو الطريق ديال النجاح. بغيت نقول ما كت accepter ش الاستسلام. ما تستسلمش، ما ت accepter ش الاستسلام، تقول صافي فشلت ما نقدرش، ولا تقول صافي درت اللي عليا. درت اللي عليا، درت جهدي وما وصلت، صافي هذا هو الحل. راسك واحد الحاجة هذه، الا كنتي كتفرج في كره، راه اكثرية تنظن كيتفرج في كره اللي كيسمع ليا. واحد الماتش ضد في الشامبيونز ليغ العام اللي فات، كان غوارديولا مان سيتي ضد الريال مدريد. مان سيتي لعبات داك الماتش على الريال، لعبات، ولكن خسرات، يعني الريال هي اللي ربحات داك الماتش. كان في ال demi-finale ولا ما بقيتش عاقل. المهم عرفتي شنو قال غوارديولا في interview مورا من سالا الماتش كذا؟ قال لهم راه ماشي درنا جهدنا، قال لهم راه لعبنا، ولكن داكشي اللي درنا ما كانش كافي. شكون كان كافي كون نجحنا. يعني ماشي تبقى تقول وراه درت جهدي، كون جهدك كان كافي كون نجحتي. خصك دير اكثر من جهدك. Yes، l'analogie فهمت. واش فهمتي كيفاش؟ حيت كون كنتي داير جهدك اكثر كون راك دابا ناجح، كون راه نجحتي. ما نجحتيش، ما حدك ما داير جهدك، ما درتيش جهدك كامل. تبقى تقول ولا درت اللي عليا صافي انا درت في راسك، هذيك كتصبر بها راسك. وهذه حتى هي مغالطة. كبرنا عليه وصافي، درت اللي عليك وصافي، دير اللي عليك وصافي، دير اللي عليك وصافي. خصك تعرف الا درتي اللي خصو يدار، الكلمة الا درتي داكشي اللي خصو يدار راه ما يمكنش ما تنجحش، ما يمكنش ما توصلش. Bien sûr، اي حاجة بغيتي علاه خصك تزرع شجرة مزيان. حتى في ال trading راه تقول كاين الناس هو تيقول وصافي انا راني تعلمت الاستراتيجي وصافي ما تعلمت الاستراتيجي وفي ال démo خدامه وفي ال réel ما خدامه. راسك ماشي تجي تلقى انك ما ديرش داكشي اللي خصو يدار 100%. زاقله في شي بلاصة، واش تبقى لك انت المسؤولية ديالك، انت اللي عندك مسؤولية تلقاها. واش بقى لك تعلم skills جداد، حوايج جديدة اللي تزيدهم، اللي تعاضيهم على داكشي ديالك. Bien sûr، سولي يعني خصك ديما تكون نتايا مصر على انك تنجح. والا ما كانش عندك هادو راه حتى الاصرار ما يبقاش عندك، Impossible. هادو هما الحوايج، كلشي relié. ندوزو للسابعه، معروفة الصراحة. واش كيبان ولا ما يبانش؟ تنظن غيبان، حيت هذا تبان. السابعة هو انك تاخذ ال risque. والناس اللي ناجحين راهم راك ديما كياخذوا ال risque. شوف، اختار اي واحد ناجح راه تبارك الله، فهمتي، ديال الانترنت حداكم تلقاه اول حاجة هي ال risque. كياخذوا ال risque. المعنى ديالهم ديما تنحاولوا تيقولوا خوت انا داخل ال trading، وال trading عارفه واحد risky environment، يعني انا واحد الشخص اللي كياخذ ال risque. ولكن لما كتجي ال trading راه ما كدير اي حاجة باش ما تاخذش ال risque، كتكون لا انا ما خصنيش لا انا ما خصنيش نخسر ال trade، لا انا خايف لا نخسرها، لا تمشي عليا هادي، لا كدا. كدير اي حاجة اللي ما كتبغيش ال risque. الناس اللي كياخذوا ال risque لا داخل ال trading لا خارج ال trading تي accepter وه، تقولوا وا الا خسرت راه خسرت. ولكن اللي واحد الحاجة قالها تنظن اللي بقيت عاقل، تقول مارك كيوبن قال لهم انا ما كنديرش deal، انا اصلا ما تي accepter ش انه يخسر. المعنى ديالها انه مصر على انه يكون successful، عنده winning attitude، وكان ناخذ ال risque. وكان ناخذ ال risque وتبقى ناخذ ال risque. ولكن عارف راسي غادي ننجح في الاخر. صافي ال edge ديالو راه شايف. لا ال edge ديالو راه شايفه، ماشي في ال trading، حيت مارك كيوبن ماشي في ال trading، ولكن تقول لك خارج ال trading واحد الشخص اللي billionaire. ال edge كيكون عندك ماشي في ال trading. يعني بليونير عارف راسو انه ينجح. وكاع سولو واحد خونا، قال لي واحد خونا الا تفرجوا في شارك تانكس، قالوا الناس كيتفرجوا في شارك تانكس، واحد خونا entrepreneur قال لي واش غادي تعرف انت مارك كيوبن جاتك ساهله، انت دابا بليونير وكذا والحالة، وحبسو. قال لي انت شفتيني باش نجحت، ما شفتينيش شحال من مرة خسرت وخسرت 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 باش وصلت. بزاف ديال المرات ما وصلت. قال لهم اللي خاصني هو انني win وحده اللي خاصاني، وديك ال win وحده تعوض لي بزاف ديال الحوايج في حياتي خسرتهم. راه ما حدو تيدوز مورا خسارة مورا خسارة مورا خساره، الا هو ديما persistent to be successful، وديما كياخذ ال risk على هذاك ال plan وما خافش يخسر. علاش ما خافش يخسر؟ بلاستيك النجاح مازال كتجبدوا اللور. كيجبدوا. علاش ما خافش يخسر؟ علاش؟ حيت ديما عنده winning attitude. علاش؟ حيت عارف راسو انه يامن انه يوصل لها، وديما تيقلب على opportunities وباغي ينجح problems. علاش راه تنعاودوا نعاودوا نعاودوا نعاودوا؟ على الله نتايا تاخذ واحد 10% من هادشي اللي قلناه وتمشي bien sûr. تمشي وهادشي تقادو. compressé، هادشي صاحبي راه في اخبارك، راه هادشي اللي كنحطوا لكم هادشي d'après les recherches وبزاف والقرايه وهذا وكنقادو باش كنخرجوا. نتوما انت كتشدوا دابا تاخذوا واجد وتدخلوه في ال process ديالك. C'est très simple، تدخلوا في ال process ديالك. تدخلوا في ال process ديالك باش توصل. شوف، الا ضراتك انني كنعاود ولا ضراتك حتى انت، ضراتهم انك انت كتعاود وانا كنعاود الحاجه، من الاحسن شوف ما تقسم علينا، حيت هادشي الا ضرك انك تعاود الحاجة تسمعها ومزيان وكذا، ما عندنا ما نديرو لك. هادشي فيه منفعه كبيره، انا كاع ما توصل كاع لهاد القضيه. وراه éducation nationale راه من 1900 وما كيعاودوا نفس ال programme صاحبي، ما كاينش حتى بلاصه. هادشي راه يديك البلايص كبار الدراري. عرفتي ال risk reward ديال هادشي شحال طالع؟ وكما خلينا ديال ال risque، ان كما كنبغي نسد الجمله، كبرها تصغر. كبرها تصغر. صغار. عندهم ما يحسب لهم راه كاينه شي حاجة جديده. كنت كتقلب على شي حاجة جديدة راه ما تلقاهاش. Les bases راه باينين. عرفتي الناس اللي successful اكثر هم، عرفتي بزاف ديال الناس ما كيديروش ال basique اللي بغيت نقول. الساس ديال وتيديروا الروينه. الساس وتقولوا وعلاش ما نجحناش؟ ملي تيجي شي واحد تقول له دير بعدا ال basique، دير هادشي اللي خصو يدار اللي ما كيديروش بزاف ديال الناس، كتجي بحال شي piège يقول واه راه عارفو. ولكن راه عارفو ما كديروش. ديرو وهاديك الساعة شوف راسك واش تنجح. وال plan ماشي دابا هادشي اللي كنقولوا راه ماشي حتى انت نجحتي، خاصك تنجح وتعرف تماناجي ديك النجاح ديالك. ماشي دخلتي شوية الفلوس صافي راك انت وصلتي، انا ما وصلتيش، ما وصلتي حتى شي حاجة. او بزاف د المغاربة كنشوفهم، انا شفت، كنشوف les statistiques ديال les sociétés، les PME، المقاولات الصغرى اللي كيديروا في المغرب، وكيف علاش كيفشلوا بالزربه. كنت هذا ال rapport باغي نقرا علاش كيفشلوا بالزربه، علاش كيف une fois كيديروا شوية ديال الفلوس كيضربوا داكشي كامل اللي كانوا بارين عليه. هي بشوية ديال الفلوس. شوية ديال ديال الفلوس الفلوس. يقولوا صافي، وواحد تبدل الاخر بدا يفهم على الاخر وسالت الحفلة وكيأدي بهم داكشي الى الافلاس. علاش كنغوتوا على هادشي؟ باش حتى الا وصلتي ودخلتي شي كتدخل تعرف كيفاش تماناجي ديك الفلوس ديالك وتزيد تكبر، حيت الكور خصو يكون عندك كبير. راه خصك اصاحبي ولاد ولاد ولادك يعيشوا في الخير ديالك. واش فهمتي ولا ما فهمتيش؟ اذا big goal. Big goal خصهم يكونوا، يعني خصك تكون عندك واحد ال why قاصح. Why قاصح. وبغينا نهضروا على ال why شوية، بغيت نقول واحد ال plan على ال why. فراسك بزاف ديال الناس تتقول لك وا انا ما قدرتش الا سولناهم قلنا لهم شحال percentage انك دير 1 مليون دولار هذا العام، شحال percentage؟ اكثر يقول لك وا 0% ندير 1 مليون دولار، 0% صعيبة ما نوصلهاش، ما نقدر ما نوصلهاش وكذا والحالة. ولا جينا قلت لك الا ما درتيش 1 مليون دولار هذا العام هذا راه نقتلوا لك كاع عائلتك، كلشي غادي يموت. اكثرية يولي عنده هذاك باش يدير 1 مليون دولار تولي ليه 100% percentage. الدافع كبر، الدافع كبر، تيقول هو خصني نديرها، ويولي عنده ال probabilities انه يدير 1 مليون دولار يطلع يقدر يوصل حتى 100%. علاش؟ حيت ياخذ الاكشن، حيت مسالة حياة او موت. ديك وراه الساعة. هكا خصك تاخذ اصاحبي خصك النجاح ديالك. تاخذها. النجاح. شنو تبدل؟ واش تبدلت الخدمة؟ لا ما تبدلاتش. واش تبدل ال time frame ديالك؟ راه عطيناك عام. واش تبدل ال time frame؟ لا ما تبدلش، ولكن اللي تبدل هو ال why. هو ال why. ولا عندي دابا why قاصح. قاصح. خليك مع تسكيلي. قوي بزاف. اللي سكيلي خلاني تيلي. صافي خصني نديرها، خصني نديرها، خصني نديرها، خصني نتقاتل عليها تنديرها. Exact. هذا هو ال power. هذا هو ال power ديال وال why بزاف. ديالك اصلا هو اللي كينوضك يوميا. والحاجة الثانية اللي نقدروا نهضروا عليها دابا، خصك تكون illogique. المعنى ديالها بزاف ديال الناس دابا ال logique تيكون، ولا المنطق. المنطق ولا ال logique. تيكون على حسب البيئة ديال البلاصة اللي عايش فيها. وكيكون suiveur. البيئة، حيت انت تابع واحد la masse. تابع واحد la masse. انت كتفكر بحال. انت كتفكر فيها على حسب داك المنطق ديالهم. ولا وحنايا اكثر ديال الناس تتلقى وهذيك الحاجة راه صعيبة علينا هذيك. هذاك راه تيعرف ديال الناس الكبار. لا، ما نقدوش نديروا حنا نتقاتلوا مع الناس الكبار. كاين مثل مغربي جاي قديم وكيقول لك ديما دير راسك مع ديما دير راسك مع الجماعه. فهمتيني؟ باش حتى الا جات شي ضربه، فهمتيني، حب وتبن، ديما دير راسك مع الجماعه. وهذه مغالطة الصراحه، surtout في هذا الوقت ديالنا دابا. وانك درتي معاك مع دابا درتي راسك مع الجماعه، بالعكس راه كتاكل العصا. خصك تمشي ب des raisons contradictoires، يعني كتمشي contresens. وال contresens الطريق راه ما سهلاش، صاحب الكبرى الطريق ما سهلاش، الطريق صعيبه، حنا دوزنا فيها وباقي كندوزو فيها، فهمتيني؟ ملي كتمشي contresens راه داكشي كامل اللي كتعرفو كله كيتسويتشا. وال trading حتى هو راه c'est contresens، فيه بزاف ديال ال paradoxes. علاش هو كيحمق عباد الله؟ حيت فيه paradoxe، فيه plusieurs paradoxes، فهمتيني؟ هذه كنتي كتعرف انت خدامه في هذاك ال business ولا كنتي successful في واحد ال business، كتجي كتبغى تطبقها في ال trading ما كتخدملكش بديك الطريقه. لا والو، حيت بزاف ديال الحوايج ما كيتماشاوش مع ال trading ديالنا. يعني خصك تخرج من داك المنطق ديالك اللي انت عارفه، وخصك تكون واحد الشخص illogique، غير منطقي بالنسبة لدوك الناس اللي ما باغيش تكون بحالهم. واش فهمتي شنو بغينا نقولوا؟ بالضبط. خصك تكون غير منطقي للناس اللي فقيرين، اللي يقول لك حنا ما نقدوش ليها وحنا ما نفعلوش ليها وهذيك صعيبة علينا وكذا. يعني تخرج من المنطق ديالهم وتدخل في المنطق ديال الناس اللي successful، كيفاش كيشوفوا الحاجه، كيفاش كيفكروا فيها. يعني نتايا خصك تولي غير منطقي على حسب البيئة ديالك. نقدروا نبدلوا، نقولوا لها شي حاجه، بدل البيئه. L'environnement. انا تبلوكيت. Environment. المهم. ماشي مشكل. تبلوكينا. المهم راه البيئة ديالك تما. هنايا change environment ديالك، يعني بدل البيئة ديالك. حاجة اخرى فراسكم، الا كان الناس كيمشيو بالمنطق، اللي كان الناس ديال شحال هادي بقاو غاديين خادين بالمنطق، راه كاع ما كنطيروا دابا، كاع ما خارجه شي حاجة سميتها طياره. كاع ما خارج تليفون، كاع ما خارج تليفون، كاع ما خارج هادشي كامل اللي عايشين فيه دابا. في واحد الوقيته الناس فكروا فيه اللي كان حتى واحد ما كيفكر فيه، جاتهم اصلا ما فكروا فيه اللي جا اصلا راه كيقول حمق. حمق. دابا اللي جيت crazy. شحال هادي اللي جينا في واحد ما عرفتش واش 1700 وحنا مشيو للتليفونات قريب بزاف. التليفونات اللي جيت قلت لشي واحد في 1995 ولا 1993 فين تولدنا ولا تخلقنا، تقول شي واحد التليفون tactile يقول لك كيفاش هذا ال plan هذا. ولا جيت قلت لي راه ممكن لينا نشوفوا، نهضر معاك appel vidéo وانني نشوفك انت في ديك البلاصة شنو كندير وانت قريب ليا كنشوفك هنايا. يقول لك هادشي راه يقول لك science-fiction. Science-fiction غير منطقي بالنسبة لي، غير منطقي. ولكن الى الناس بداو خرجوا من المنطق ديالهم وبداو كي imaginer بداو كي يتصوروا الحاجة، تيقولوا هادي وهادي وهادي وهادي، راه ديك الساعة يقدروا يوصلوا واحد الحاجة كبيرة. Exact. وباش راه باش تحل المشاكل ديال الناس اخرين ولا ديالك نتايا راه خصك تخرج على المنطق. بالضبط. وهنا كان اسهل طريقه تنعاود نقولها انك باش تخرج من المنطق هو بدل البلاصة اللي فيها. والناس اللي successful كاملين واحد بواحد قلبوا الدراري تلقاهم كاملين باش كرياو ديك ال wealth كامل انهم خرجوا على المنطق في واحد الوقت précis. خرجوا على المنطق وخدموا وتاقوا في داكشي ديالهم باش قدوا يبيلديو شي حاجة ويسويتشيو ال monde. منهم ايلون ماسك وترامب دابا اللي هما tendance دابا، هما براسهم الحياة ديالهم normalement سويتشاو في وقيتات اللي كانوا contresens، كانوا illogiques، داروا حوايج illogiques. في خباك ترامب راه وصل انه ينيغوسي مع الدولة انه يعطيوه un abattement fiscal ديال يعطيوه un abattement fiscal pendant 40 ans، 40 عام ما يخلصش الضريبة في ال real estate. ودارها وصل وتبروفات ليه هي باش دار ترامب Tower. ايلون ماسك حتى هو ياك ال voyage للمارس. نجيو ايلون ماسك. واحد مؤخرا كانت واحد الحاجة ديال صاروخ ديال سبيس اكس، ياك صاروخ كان تلاح، ماشي تلاح مع صاروخ ما كانتش illogique، كانت غير منطقي انها ترجع يرجع ويتبلاص. ولا كان هذاك هو المنطق ديال الناس، كانوا تيقولوا راه ما يمكنش انها ترجع. ولا باش بهذاك المنطق كاع ما يخرج. اول مرة خرج شد الصاروخ باش رجع. رجع. شفت فيديو بقى هو راه مؤخرا ماشي شي حاجة بعيدة بزاف، راه ما كملش يمكن حتى شهرين ولا 3 شهور. تقلد ان صاروخ مشى ورجع شدو. راه كانت شحال هادي صعيبة، نازا ما قداش ديرها. عرفتي شحال من حاجة تقدر تحل، شحال من حاجة تقدر تسولفي لهم ان صاروخ تشدو، ينقص عليهم بزاف ديال ديال الفلوس. ان كل مرة يصايبوا صاروخ ويمشي، ها هو هذا مشى، عاود صايب صاروخ ومشي، ها هو هذا مشى، billion of dollars. لا، هذا صاروخ مشي وعاود ترجع راه تعاود تستعملو، او تخسرش عليك بزاف ديال الفلوس. عاوتاني ديال ال cost. وكيطير، هو كيطير فيه هبط ال cost. هو شنو هي الموهبة ديالو؟ هو اي حاجة كيهبط ليها ال cost ديالها. راه علاه ترامب حط وزير. كون كان منطقي ان مشى بداك المنطق ديال الناس اللي تيقولوا ولا راه ما يمكن صافي تفرقع، صافي نعاود نصايب واحد اخر كاع، يفكر في الفكرة ولا راه كاين مشكل هنايا، كن ديما كنخسروا الفلوس هنايا، خصني نلقى حلو. هكا علاش نقول لك كون غير منطقي. الحاجة التاسعة تقول لك ديما كن be dangerous. ال danger. المعنى ديالها كيفاش؟ خصك هنايا network مع ناس لي powerful، ماشي تكون غادي محل غادي ما سد على راسك، غادي مع القاطع، ولا تقول انا ما نقدرش نديرها، ولا شي واحد. خصك تكون ان شي واحد اللي شافك تقول بحال دابا كاين شي projet، كاين شي حاجة، كاين شي مشكل خصنا نحلوه، ونقولوا وراه السيمو هو اللي خصنا نجيبوه حيت عارفينو انه يقدر يديرها، يحلوا هذا المشكل، غيحلو غادي يحلو. ما يمكنش انه ما يحلوش، هو اللي خصنا نجيبوه. علاش انت قالوا هذه الفكرة هذه؟ حيت انت danger، من غير انك danger، ماشي عاد تقول انا راني ماشي danger بداك المنطق ديال powerful. انت powerful، يعني وصلت لواحد ال niveau، ال skills ديالك الناس عارفينك انهم ولاو خايفين منك، انهم ولا جبنا السيمو راه غادي حيدنا من هذه البلاصة ولا هذه، عارف انه غادي يقضي لنا غرض، غادي يقضي. بحال كتكون تلعب حتى كره، كنلعب لاعب كره وفي الفرقة ديالك جبتي شي واحد معروف في المدينة يلعب معاكم في الفرقة. الفرقة الاخرى كتخاف. وانت network، درتي ال network مع داك خونا باش تقبل انه يجي يلعب معكم فرقه، واخا الفرقة ديالكم عيانه وجا قصر معكم نتومايا، وها انت راه كتعتبر danger pour الفرقة الاخرى. هذا هو danger اللي يعني المعنى ديالها باش تكون انت واحد الشخص اللي dangerous ولا خطر على الناس اخرين وكذا، راه خصك ت network ي مع ناس واصلين، خصك ت network ي مع ناس واصلين. خصك تدور بك الناس. مهمة القضية دي بزاف في المغرب، الناس كبار. راه monopoly يا صاحبي، راه خصك تلعب مزيان في اللعبة ديال هاد الحياة. راه خصك وباش تلعب مزيان خصك يكونوا دايرين بك ناس مزيانين. الا بقيتي كتقلب وتدور بك الناس صاحبك. بحال دابا المثال، علاش كنمشيو انا شحال من صاحبي ما بقيتش كنهضر معاه، fréquentation bien sûr صاحبي كتاثر بزاف عليك. ما كتاثر عليا. شحال من صاحبي ما بقاش كنهضر معاه، علاش؟ حيت عارفو يقدر يديني فواحد الهوية اللي ما يوصلنيش فين باغي نوصل، ولا كيفكر بواحد الافكار وانا ما قدرتش ليها، وانا ما فعلتش ليها، وانا ما دايرش، انا ما محتاجش داك الافكار. انا محتاج ندور بيا winners، ندور بيا ناس اللي تا هما powerful، اللي دورتهم بيا راه نقدروا نحلوا شحال من حاجة. البيبان كيسهلوا في الحلان. البيبان كيسهلوا في الحلان، ونقدو نوصلوا واحد نكريو واحد الوقت اللي كبير. وراه مهمة بزاف هذه. لا مهمة بزاف. ونمشيو ونبقاو ديما في l'ère ديال ال successful. ترامب من بين الواحد نجبدوا اللي حلوا البيبان بزاف هو المحامي ديالو. كان واحد رايو معروف امريكان. هو ترامب جابوا لعنده هي بديك الخوف اللي كيخافوا منه الناس، كيخافوا من ديك المحامي. علاش؟ حيت هو المحامي ديال les mafieux اللي كاينين في امريكان كاملين، هو اللي كيطرف على المافيا كامل اللي كاينه ديال امريكان. راه وصلوا شكوا حتى في ترامب بانه عنده يد في المافيا، راه ما عنده حتى يد في المافيا. لا، هو جابو على ديك الصورة، ديك ال success اللي عنده كيفاش كيربح القضايا. راه وعاون ترامب بزاف في les déclics ديالو. وخصك توصل لواحد ال niveau ديال انهم حتى لا بغاو يحيدوك تكون تولي صعيبة. عرفتي مثال وكان ترامب دابا مات فداك محاولة اغتيال اللي بغاو يغتالوا بها، كون مات راه دار ضجه كبيرة اكثر. وبالعكس هذيك محاولة الاغتيال دار ضجه اكثر انه باش نجح في الانتخابات. علاش؟ كون كان باش كره دار شي حرب اهليه وقعت في امريكان. طرا شي حاجة هكا. علاش تولي خصك توصل لواحد ال niveau ديال انهم انت صعيب انهم يحيدوك من ديك البلاصة. كيفاش تولي صعيب؟ خصك تدور بك الناس هذيك باش توصل لها، خصك تدور بك الناس اللي powerful. راه مهمة الناس powerful تولي حتى ال quality ديال ال information. اتاكيو مع ال networking، ال network كتمشي معاهم خير، ولكن اي networking powerful people. بطبيعة الحال باش ت network معاهم خصك ت provide ي لهم نتايا value وما ي provide ي لك value وانت غادي. راه تنحاولوا نوصلوا واحد الفكرة باش فهمها ساهله. لا ما نعقدوها. انا كنقول البودكاست ديالنا c'est التقاطر ديال l'information. هو ضروري l'information، فهمتي، كتاخذ العصير ديالها. هنا نقدروا نقولوا الحاجة العاشرة اللي نقدروا نقولوا ليها هي هادشي كامل اللي هضرنا عليه يعاونك انك ت créer ي ال wealth ولا الغنى. الثروه. اش هادشي هادو كاملين غيعاونوك. عندك winning attitude، كتقلب على انك تحل المشاكل، عارف ان راه الحل غادي تلقاه واخا ما عارف شنو يكون، عارف ان راه ديما غادي تكون مصر على انك تنجح وتاخذ ال risque، لا في ال trading لا خارج ال trading لا في اي بلاصة، راه غادي يعاونك ت créer واحد ال wealth. ديما في ال mode ديال ال business حاول تشوف شنو هو ال produit ولا ال service ولا ال problème اللي تقدر تحل وشحال ينتفع منه الناس، يعني شحال الناس ينتفعوا من ديك الحاجة اللي باغي انت دير وديرها. الا لقيتيها masse كضرب la masse كاملة كديرها. trading c'est une، باش نرجعوا لل trading ديالنا، c'est une source ديال واحد liquidité. هذيك ال liquidité الا طاحت دابا جات عندي انا عارف كيفاش نوظفها وتستافد منها ال maximum، تستافدوا منها ال maximum ديال الناس، لا من ناحية الوظائف، لا من ناحية l'entourage ديالك، لا من ناحية راسك انت نيت. طلب بها exemple بحال دابا ديال ال trading، حيت دابا تيقولوا وراه trading ما يمكن ليناش، trading ما مزيانش ولا شي حاجة بحال هكا، ولا trading خايب ما عنده ما ينفع، trading اقمر وكذا. نقول لكم واحد الحاجة، كل ما كانش trading شحال من شركة ما تلقى كاينه. هذه الاولى، حيت اصلا الشركات كيدخلوا ال trading باش كي lever ال fonds ديالهم. شحال من شركة ما تلقاهاش كاينه، تلقاها ماتت. شحال من كل العملة ديالها كتلقاها طايحة. الشركة باش تولي عالمية خصها تدخل la bourse، خصها ضروري تدخل la bourse، خصها تكبر ال fonds ديالها. شحال من ما يكونش trade اصلا، ما يكونش اصلا دابا ديك الحاجة اللي كتاكل دابا وكتوصلك الا هو واحد ال trade ات. دابا l'essence اللي كيجيبوا راه كيت trade هذاك، راه كيشريو بالبرامل تمايا، راه هما داك هو ال non هما ال commercial، هما ال commercial عندنا في ال trading اللي كيشريو كي délivr او ليهم ال produit. لا دابا انايا سمحوا لي الدراري، دابا انا فهمت شنو بغا يقول. دابا المشكل دابا جيتي نقزتي له بنيشان commercial ما فهموا حتى شنو. لا فهموا علاش راه ال trading هذا وما فهم. دابا commercial مشات لهم مع التجارة، هذاك الشيء commercial كذا، فهمتي؟ راه commercial ولكن خصهم يفهموا وانت فين بغيتي تقولها. لا كنهضر على بحال دابا شي واحد كيدخل ي trader ال oil في ال market، كاين اللي كي trader يه، كاين اللي كي trader يه وكيربح في ديك المعاملة، ما عنده ما يدير هو يجي برميل ديال l'essence. وكاينين واحد الناس وشركات هما شركات كي trader وه باش يجيهم l'essence، يعني منهم افريكا، فهمتيني؟ ولا شاري ولا دابا اللي بغى يقول دابا في ال future market كاينين بزاف ديال ال traders، كاينين اللي نقدروا نحطهم في categories، كاينين نسميهم commercials، non commercials، ولا دوك small speculators، يعني الناس اللي تي trader يو و other retail، بالضبط سمول. هادو من النوع خصوصا في ال future market. ديك commercials ال goal ديالهم الاساسي ماشي ي trader يو الحاجة ولا يربحوا بها في الفلوس، طلعات صافي طلع ال price شريناها صغيرة، طلع ال price صافي نبيعوها. اكثرية كيحاولوا ي trader يو يشريو الحاجة ال contrat ديالها باش ياخذوا الديليفري ديال ديك الحاجة، ياخذوا ال produit تاع ياخذوا ال produit. دابا اللي كانوا كي trader يو في ال oil، يعني بحال دابا افريقيا غاز مثال بسيط، ماشي ضروري انها تكون افريقيا غاز، ولكن بحال دابا افريقيا غاز غيكونوا عندها traders اللي كيحاولوا كيبغيو ي trader يو وسط ال market انهم ياخذوا الحاجة ال contrat يشريوها ولا داك ال oil يشريوه بواحد الثمن اللي طايح باش ياخذوا الديليفري ديالو ويجيهم ال oil ويستعملوه في ال production ديالهم. بالضبط. يعني كيحاولوا يشريو الحاجة وكيستعملوها في ال production، وكيمشيو يشريوها منين يشريوها داك matière première بغينا يشري من ال market، يشريوه من ال market. راه ال short اما هما اما عندهم واحد third party ولا third party company اللي كتعاونهم، اللي كتكلف لهم داكشي، كتكلف لهم بداك الشيء وكيشريو كذا باش يجيهم ال contrat اللي باغيين يوصلوا. باش تعرفوا ال trading زعما راه il existe depuis longtemps. وهاد كاينين non commercials اللي جايين باغيين يربحوا من ال price movement، يعني المعنى ديالهم. انهم حتى هما كيشريو، يحاولوا اللي كانوا يشريو حتى بغاو يشريو رخيص وال price يطلع، تيبيعوا داك ال contrat ديالهم قبل ما توصل الديليفري، حيت هما ما باغيش ال product، ما باغينش يوصلهم الديليفري، ما عندهم ما يديروا به. تكون مصولدي les positions ديالك قبل ما تسالى ال contrat. تيبيعوا ال contrat للناس اللي محتاجين داك ال produit هادو، وكيربحوا من ال price movement ملي كيتباع. ما commercials واللي هما تا هما ال retail تا هما تيحاولوا يديروا ديك الحاجه، الا ان ال retail يعني les montants صغار ديالو. ال position ديالهم montant صغيرة كبيره، ما غاديش تحتاج انها تريبورتا كبار. راه نتايا راه تقدر تولي non-commercials الا كنت وليتي وصلتي بواحد ال compte، واحد ال capital اللي كبير بزاف. راه باش نقولوا كبير، راه صافي راه وصلتي واحد 10 مليون دولار باش كتريدي. Minimum. باش ان position تقدر position تكون فيها 100 K، 200 K، ولا position فيها 1 مليون دولار، انك تحتاج انك تريبورتيها وتولي داخل انك مع ال non-commercials، لانك كتربح حتى انت في ال price movement. ال price movement، exact. هنا باش تفهم معنا شي واحد اللي ما فاهمش هاد الكلمات هذا ديال commercials، non-commercials، as trader الدراري باش يفهمهم مزيان. As trader الدراري خصكم تعرف كاع les mots techniques. As trader الشيء اللي ممكن ما كانش تريدين، راه شحال من شركة ما تكبرش وما يكونش عندك شحال من بزاف د الحوايج، بزاف ديال الحوايج ما توصلش ليهم. وحنا مازال عايشين اللور. الاقتصاد ما يطلعش. تولي شي حاجة باش توصلك خصك تسايل ليها ما عرف شحال. ما يكون لا shipping ما يكون والو. الله يحسب لي لا، راه ان trader ما كينفعش الاقتصاد. راه تنقول لك سير قلب عليها مزيان وفهم ان راه الاقتصاد ما يتبناش بلا traders. ومهمة بزاف. Bien sûr. هذه ك parenthèse باش الناس راه داخله في ال wealth حتى هي داخله في ال wealth. يعني as trader انت كتحل بزاف ديال المشاكل ديال ال traders الاخرين، مشاكل بزاف، ومنهم ملي كتحلهم داك المشاكل راه كتربح. ماشي كتحل المشاكل ديال ال traders، كتحل المشاكل ديال الشركه، كتعطيها ال liquidity، كتربح معاك حتى هي، كتلوح لك ال profit بغيتي تلوح، راه كتكري ال wealth. راه exemple فهمتي كنحاولوا نعطيو. وبلا networking راه تقدر ما تكريش هاد ال wealth هذا عاوتاني. ال wealth الكبير خليه على هذاك صافي ندخلها في الشهر 10,000 درهم ديالي. راه مازال تنقولوا واحد ال wealth. راه ملي كنقولوا النجاح راه خاصك كاين واحد ال level كنسميه ال survivor level، راه كتفوتو كتكابي عليه بزاف. تما فين كنهضروا على النجاح. كنظن حاولنا نعطيكم عشرات الحوايج مختصره بزاف، كنحاولوا نوصلوها بطريقة اللي سهلة كلشي فهمها. بالضبط. كلشي فهمها وكلشي يستافد منها ديما طريقه مبسطة. حنا هو داك هذا هو الجول ديالنا، la stratégie ديالنا active. Donc grosso modo الدراري راك شديتو معنا دابا هاد العشرة. انت ما شوف كي تقيد هادشي وكتجلس وكتبدا تدخل وكتبدا تخدم، وراه شفتوا الطرق ديالنا و les exercices à faire باش تقدروا تاتاكيو هادشي d'une façon productive و proactive الدراري. وهادشي الهدف كامل ديالو نوصلوا لواحد ال level الدراري، حيت الا كل واحد فينا وصل راه ما كيوصلش لراسو، راه كيوصل مع un groupement. ولا كان كل groupe يوصل وهينجح والاخر ينجح والاخر ينجح والاخر ينجح، راه حنا نبدلوا le statut économique ديال المغرب كامل. D'accord. Donc ال power راه كيبدا صغير، ولكن ملي كيتبروباجا d'une façon زعما d'une qualité و d'une façon اللي هي pure شي original، راك l'information حاول شي original. واحد القضية اخرى نوصي عليها الصراحة حتى هي راه دابا هادشي كتسمعوا دابا واحد كان كيتصنت، خصكم تعلموا الدراري دوزوا l'information d'une façon حتى هي تكون proactive وتكون productive. حاول المعلومة ما تخليهاش عندك. كاين شي واحد دابا ما تفرش، تقدر تعطيه تبارطاجي معاه يوتيوب، تقدر تقول ليه انت تقول ليه دابا حنا هادشي كتشوف حنا معصرينو، تقدر حتى تقول ليه وتنفعو، حيت شحال من واحد الهضرة هادي تيقلب عليها حتى هو وكيخصو باغي يسمعها ولا خصو يتوريونطا فيها. وديما كنصح الناس ماشي لينا، شفتي واحد ال concept عجبك قلت هذا خصني سير قلب عليه تعمق فيه. ما تعطوش لك معمق وبارطاجي. انت ملي كتبارطاجيه راك انت تستافد من la compensation بطبيعة الحال، حيت انت بارطاجيتي واحد المعلومة اللي تستافد بها ناس اخرين، راه انت لا تاخذ عليها الاجر ديالك ولا زعما ال wealth ديالك. وثاني حاجة، الا عندك شي حاجة شي حاجة ما فهمتيهاش، ولا شي حاجة بانت لك بطريقة اخرى، ولا شي هضره قلتي لا انا هادشي اللي قلتي لي راه ما متفقش معاه، شنو كيبان لي حاول تكتبها commentaire بواحد الطريقة اللي بناءه. ما تجيش تحاول في commentaire انك لا ما تعرفش، لا ما كيديرش les commentaires. انا كنهضر ماشي على ديالنا، بلاك ديالنا راه ça va، mais كنهضر على حيت كنقرا بزاف ديال les commentaires ديال الناس كيكونوا كيديروا المحتوى هادف، المحتوى بناء. Les commentaires مازال فيهم مشاكل، فهمتي؟ هذاك خصهم بودكاست اخرى بوحدو. لا. مازال ما كنعرف نحطوا ال question بناءه constructive، حطها لك هذيك ما كاينش اللي ما يجاوبكش عليها. بحال واحد الحاجه، تخيلي شي واحد، تخيل دابا اللي كتسمعني وجيت عندك قلتي لي كيفاش ندير الفلوس، سؤال ماشي بناء. سؤال فهمتي، ما سؤال ما والو، كيفاش نولي غني، كيفاش ندير، mais انت كتقول لي دير هادي وهادي كيفاش نولي غني. عرفتي ساهله، نعطيك انا سؤال ماشي بناء، انا نعطيك جواب ماشي بناء. غنقول لك واه عرفتي شنو، بغيتي دير الفلوس دغيا، شد الكلوه ديالك بيعها غدير الفلوس. انا نجيب لك الشاري. دغيا غادي دير الفلوس، ها الفلوس بزاف. راه ماشي تبغي تسول شي حاجة، حاول ان spécifique. spécifique. تكون spécifique، يعني تقول ها شنو فين ال domaine اللي بغيت ندير، ولا خصوصا حنا كنهضروا في ال trading، ها شنو كيفاش، ها شنو جربت، identifier ال problème. ال problème، ها شنو جربت، المشاكل اللي جربت فيهم، وها الحل ديالو اللي هاش درت، ها الحل اللي بان لي انا وما خدمش ليا مزيان، وعطيني انت شي حاجة كتبان ليك ان راه تعاونني ان تطلعني. راه في راسك هذا السؤال راه واخا طويل، ولكن راه كيحل علينا بزاف ديال المشاكل الوقت. Bien sûr. يحل علينا بزاف ديال الوقت اللي خلينا وسير جرب هذه ما فيتيش جرب شيها. Identifier ال problème. Bien sûr. ما كتاكتيف. واحد خونا غيتسولني، غادي نهضر مع من بعد، غادي يقول لي عندي مع شي call انه خص حرق ال compte ديالو، حرق ال compte. دابا كاين تنظن غيكون في واحد الحالة النفسية اللي خلاته حرق ال compte وشنو شنو شنو شنو. كنتمنى الا كنتي كتسمع لهذا البودكاست قبل ما نهضر انا وياك، سير قول لي شنو جربتي، شنو هذه اللي بانت ليك، هذه وهذه وهذه، باش نهضروا معاك بان لينا الصورة واضحة وبلا ما نضيعوا الوقت. دغيا شنو اللي تيستيتي، شنو اللي ما تيستيتيش، وهذاك باش انت كيجيك ساهل identifier ال problème وتعطي solution. وال solution تكون ناضيه، تمشي له ال point نيشان. تمشي له ال point نيشان، حيت انا من الناس اللي ما عمرهم حرقوا شي compte. كذلك من بديت باش بديت نقولوا حرقت compte، يعني تمرجل ليا كامل، كانوا جوج كونطات ولا ثلاثة. هذيك الساعة ما كنعرف والو على ال trading، داخلت انا بواحد الصورة مغالطة، اشنو شنو شنو غندير فلوس دغيا، غندير هادي صافي راني وليت عارفه. هذيك كانت صوره غلطه اللي نقدروا نقولوا ماشي ما نحسبوهمش، ولكن نحسبوا من حطيت trading seriously، يعني وليت دابا داخل ال trading niche على صح، باغي ندير فيه business مزيان. ديك الساعة الساعة ولا ال compteur يلاه كيتحسب ديك الساعة، ال round عاد يبداو عاد تتحسب. ديك الساعة نعطيها 5 سنين. فهمتي؟ داكشي الاخر كنت كنلعب. وانت ملي تجي تحسب راسك تحسب هكا من من ديك الساعة صافي خديتو serious as business، ما عمر حرك شي compte. لدابا تندخل فيهم في drawdown. وكاين شي compte باغي فيه في drawdown. ولكن عارف راسي عمري نحرقو. انا تيجاني كنهنئهم هنا expert ديال ال drawdown، كيدخل فيه تما وكيخرج. هنا فين كت identifier ال trader واش professionnel ولا لا. ال trader professionnel هو اللي كيدخل في ديك الاعماق ديال الظلمات ويعاود يخرج من الظلام عاوتاني ويتسلق ويعاوتاني يكمل المسيرة ديالو tranquille، حيت ال drawdown لا مفر من، لا مفر من. Grosso modo، grosso modo الدراري، هذا ما كان الدراري، المعلومات راكم انجكتاتو وتشبعتو. Donc الدراري كالعادة الى الحلقة القادمة.